الرجال قوامون على النساء قوامة ماذا؟ قوامة تدبير واستصلاح، من قولهم قام على الأمر أو قام على الأمر أو على إيه الشيء، بمعنى إيه؟ قام قيام تدبير واعتناء واستصلاح له، أي إصلاح له. فالرجل معصوب بجبينه ومطلوب منه يا إخواني أن يقوم بشأن زوجته، فأن يكسوها وأن يطعمها وأن ينفق عليها وأن يحافظ عليها وأن يدفع عنها وأن هذا مطلوب منه، مطلوب منه. هذا معنى إيه القوامة، هذا معنى القوامة. الآية تقول في سورة النساء: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. بعض الناس يظن إيه أن معنى بما فضل الله بعضهم على بعض هو تفضيل الفطرة، تفضيل الخلقة، يعني أنا كرجل ذكر أنا أفضل من كل امرأة وأفضل من زوجتي طبعا. لا، غير صحيح، لا لا لا. الفخر الرازي له تفسير يعني سائغ وحسن جدا لهذه الآية في التفسير الكبير. قال: لما الله تبارك وتعالى، لما فضل الله تبارك وتعالى الذكران على إيه النساء أو الرجال على النساء، فقال: للذكر مثل حظ الأنثيين، على الأقل في شأن الإخوة. بعض النساء يعني كأنهن وجدن في أنفسهن لماذا يأخذ إيه أخي ضعفي يعني. فأنزل الله، يقول الفخر الرازي، فأنزل قوله: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. لماذا يضاعف إيه للرجل في هذه الحالة؟ لأن النفقة على العيال وعلى الأهل معصوبة بجبينه لا بجبين المرأة، فيجب عليه هو أن ينفق، لأنه قوام، هو يقوم بالنفقة، يقوم بالنفقة، فلذلك ضُعف له. أما هي فنصف حظها ولم تطالب بنفقة. يقول الإمام الفخر: فكأن لا فضل تساوية. صحيح هي معها النص، لكن مش مطلوب منها تنفق ولا شيء ولا مليم، وهو معه الضعف والنفقة كلها عليه، يعني ينفق على نفسه وعلى زوجته وعلى أولادها أو أولاده، يعني مطلوب منه هذا. طب قد تسأل أخت أو يسأل واحد يقول لي: طب المرأة لو كان لديها وتحب أن تنفق، أنا أقول لك هذه صدقة، تكتب لها صدقة، لأن المرأة مش مطلوب منها أن تنفق إيه على الأسرة، هي ينفق عليها، هذا الشرع. لكن إن كانت تعمل وتكسب وتريد أن تشارك في الميزانية وتنفق، هذا مش نفقة عادية لا، تكتب لها صدقة. لذلك لما جاءت زينب زوجة عبد الله بن مسعود والحديث في الصحيحين وقالت: يا رسول الله، أنا امرأة صناعة، عندي صنعة، يعني ربما تغزل ربما كذا. وابن مسعود تعرف هو ضعيف وطالب علم كان ولا يستطيع أن يعمل، ضعيف الجسم ضعيف البنية، فيعني هل أنفق عليه وعلى ولده وأولاده طبعا بس هو المطلوب إيه منه أن ينفق على الأولاد، هل أنفق؟ فقال: نعم أنفقي ولك صدقة، يعتبر لك صدقة، نفقة وصدقة بإذن الله تبارك وتعالى. واضح؟ لذلك القاعدة بشكل عام يا إخواني: الرجل لا يسوغ له أن يعطي زكاة ماله لزوجته، ممنوع. لماذا؟ لأن نفقتها واجبة عليه، فكيف يعطيها من الزكاة؟ يقول لي فقيرة، حتى لو فقيرة يجب أن يرفع فقرها بالنفقة لا بالزكاة. لكن هي يجوز لها أن تعطي الزكاة لزوجها امرأة عندها فلوس وغنية شوية وزوجها فقير، يصح أن تعطيه من الزكاة كما تعطي الفقراء والمساكين. لماذا؟ حسب القاعدة: لأن النفقة عليه ليست واجبة عليها، مش واجب، فيمكن أن يأخذ من زكاة مالها وليس العكس. فهذا معنى القوامة، هذا معنى القوامة. فهمنا القوامة لكن للأسف من العوامل الآن اليوم من يفهم القوامة أنها تفضيل طبيعي غرزي مطلق من كل قيد وشرط، وكل رجل بما هو رجل قوام على كل امرأة. يعني كيف قوام على كل امرأة؟ كلام فارغ ملوش معنى يعني أبدا. أنت قوام فقط على زوجتك، قوام فقط بمعنى أنك يجب أن تنفق عليها وأن تستصلح حالها، هو هذا. لماذا؟ لأن نصيبك مضاعف من الميراث. هكذا وضح الإمام الفخر الرازي جزاه الله خيرا، والله تبارك وتعالى أعلم.